السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة اليوم هي تكملة للحلقة السابقة عن كيفية التعامل مع البيانات وتحليلها لاستخراج المعلومات باستخدام برنامج الإكسل شيت، ولكن ستكون أكثر تطورا من سابقتها، وذلك باستخدام أداة أكثر تطورا واحترافية تسمى البيفت تيبل. معرفة هذه الأدوات وكيفية العمل بها تجعل المستخدم أكثر تميزاً ومحط اهتمام من أقرانه، وتمكنه من وضع بصمته في مجال عمله. حياكم الله على قناتي في اليوتيوب، محدثكم محمد صلاح. وقبل أن أبدأ أحب أن أتقدم بالشكر والعرفان لكل من ساهم ودعم القناة، وأن إعجابكم وتعليقاتكم محط كل تقدير واهتمام. سنتعلم في هذه الحلقة. سنبدأ الفيديو باستخدام بيانات عشوائية لمصنع ينتج 4 منتجات. سنصف كل منتج بحرف من الحروف الإنجليزية A, B, C, D، وهذا المصنع يقوم ببيع منتجاته ال4 في أكثر من موقع حول العالم. سنقوم باستخدام الإكسل شيت وخاصية البيفت تيبل باحتساب المبيعات والأرباح لكل فرع من الأفرع، ومن ثم سنتعمق في تحليل البيانات لنخصص فرع من الأفرع ومنتج من المنتجات ال4، ونقوم ببعض التحليلات البيانية كنسبة الذكور إلى الإناث ونسبة المبيعات في كل ربع من أرباع السنة. أحب أن أنوه أن هذه البيانات هي عبارة عن بيانات عشوائية ولا تمت للحقيقة بصلة. لقد قمت بإنشاء إكسل شيت تحتوي على بيانات عشوائية مسبقاً. إذا نزلنا إلى أسفل البيانات باستخدام الأمر Shift Ctrl أسفل، نجد أن عدد البيانات 12,000 سطر. سأقوم بتغيير فورمات عمود الديت باستخدام Ctrl 1 ثم اختيار الفورمات المناسب. سنقوم الآن بتغيير البيانات إلى Table. تأكد من اختيار My Table has Headers. كما تعلمنا من الفيديو السابق، نستطيع أن نذهب إلى Table ثم اختيار Total Row والقيام ببعض الحسابات البسيطة كالعدد والأفريج إلى آخره. سأقوم بتغيير عمود البرايس إلى الكورنسي فورمات. الآن سننشئ عمود جديد لاحتساب كمية المبيعات، وذلك بضرب عدد المبيعات ضرب البرايس. سنقوم بنفس الطريقة لاحتساب الربح، وذلك باحتساب المبيعات ضرب هامش الربح وتقسيم هامش الربح على 100. لإنشاء البيفت تيبل نذهب إلى Insert ونضغط على Pivot Table، ثم نبقي على الخيارات كما هي ونضغط OK. سوف يتم إنشاء شيت جديد باسم Sheet 1 وبداخله أدوات البيفت تيبل. سنبدأ باختيار البرودكتس أو المنتجات ونضعها في الرو، ثم نختار السيل المبيعات ونتأكد من اختيار العملية الحسابية Sum. أيضا سنختار الكونتري ونضعها في خانة الكولومز. سأقوم بتغيير الفورمات وإظهار الآلاف. أيضا سأذهب إلى Pivot Table Analyze واختيار Pivot Chart. سوف تظهر لنا الرسم البياني لهذه البيفت تيبل. نستطيع أن نرى في هذا الرسم البياني كل منتج مع المبيعات للدولة، وبكل بساطة نستطيع أن نغير القيم من المبيعات إلى الربح أو البروفيت بكل سهولة، والتأكد من اختيار عملية رياضية Sum. إذا نظرنا إلى البيفت تيبل والتشارت نجد أن المنتج A و B في البرازيل يحققان أفضل مبيعات وربح.
وفي المقابل نجد أن بريطانيا تحقق أدنى مستويات للربح. أحد الطرق المفيدة لمعرفة الفرق بين القيم هو باستخدام الهيت ماب، فهي تحدد بسرعة ما هي القيمة القصوى والقيمة الدنيا على حسب اللون، ومنه نستطيع أن نرى أن البرازيل والمنتج A هو أفضل منتج، وبريطانيا والمنتج D يحققان أسوأ الأرباح. سأقوم الآن بإزالة الهيت ماب. لاحتساب عدد العمليات في كل دولة فإننا نختار الخيار Count، فيتغير الرسم البياني مع البيفوت تيبل لإظهار عدد العمليات التجارية في كل دولة ولكل منتج. سنعيد القيم إلى مجموع المبيعات. إذا ذهبنا إلى Pivot Table Analyze واخترنا Insert Timeline، سوف تظهر لنا نافذة يوجد بها جميع أشهر السنة على حسب عمود الديتا، ونستطيع أن نختار الشهر باستخدام هذه النافذة. كما نرى فإن القيم تتغير عند اختيار الشهر. أيضا نستطيع أن نغير التدريج من الأشهر إلى أرباع السنة. الآن سنذهب إلى Pivot Table Analyze ونختار Insert Slicer ونختار الجنس. ستظهر لنا نافذة منها نستطيع أن نفلتر البيفوت تيبل لتحتوي على الإناث فقط أو الذكور فقط. الآن أصبح لدينا طريقة لتحليل البيانات وتفصيلها بالنسبة للشهر والجنس ومعرفة المبيعات في كل دولة ولكل منتج بطريقة سهلة وبسيطة. فعلى سبيل المثال، إذا كنا في الربع الأول فإن بريطانيا والمنتج دي قد حقق 690 ربح للذكور، أما بالنسبة للإناث فقد حقق 240. نستطيع معاينة القيم لباقي أرباع السنة كما يلي. خلاصة هذا الفيديو أننا تعلمنا كيفية استخدام البيفوت تيبل مع إضافة الرسوم البيانية، والتي مكنتنا من استخلاص معلومات مخصصة لمنتج ضمن دولة ضمن فترة زمنية، ومن ثم تحديد نسبة استهلاكه من الذكور أو الإناث. سوف أترك رابط للبيانات العشوائية حتى يتسنى لكم تجربة البيفوت تيبل بأنفسكم. أتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم. كان معكم محمد صلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.